تفضلوا تتغدى ابويا. تشريف لحم بانيه. غدا عمي انت غدا زاير. تشريف لحم بانيه ابوي. غدا زاير. موجوده سواء. اعلى النساء موجوده والمعسكر طالع. منصد غدا زاير. انت ابوي وين ابو التشريف؟ وين ابو التشريف؟ مبروك زاير تفضلوا. غدا تفضلوا. غدا تفضلوا. غدا زاير. اعلى النساء موجوده. انت غدا ابوي اعلى النساء موجوده. انت غدا كلها عطاش المراجل شكل الصين وعمر كلها عطاش المراجل انت خيرك عاجل انت خيرك عاجل يا ويلي يلا وين؟ تعال هنا تعال. خاشوقة ما خاشوقة؟ خاشوقة. تفضل يا زاير، عود خفيف يا زاير. هلا ابو محمد. عليكم السلام ورحمة الله. هلا بيهم هلا بيهم. عليكم السلام يا شيخ شلون احوالك؟ عندك شاي مولاك؟